نبدأ على طول على بركة الله علشان فعلا عندنا كلام مهم جدا جدا جدا. حلقة النهاردة بعنوان: هل سقطت إيران؟ تمام. وهل تم الاتفاق على أخطر صفقة وأكبر صفقة في العالم؟ وانتصار سعودي بالضربة القاضية. الصورة المصغرة بتاع البث موجود: سقوط الثور الأبيض. وللشباب الصغير يعني اللي مش عارف القصة، مع ان احنا اكيد معظمنا يعرفها كويس جدا، اللي هي المثل العربي القديم: أكلت يوم أكل الثور الأبيض. أصله إيه وحكايته إيه وإيه علاقته بالعنوان اللي إحنا كتبناه: هل سقط الثور الأبيض؟ يعني إيه الحكاية؟ الحكاية لازم برضو نفكرها أو نفكر الناس بيها، إن كان فيه 3 ثيران: واحد أبيض وأحمر وأسود، وفيه أسد. لو حاول ياكل أي ثور منهم هم موجودين كده مش هينفع، ولا هينفع ياكل ال3. فعلشان ياكل ال3 لازم يعدي بخطوات معينة، هي فرق تسد. وإن أنت مش بس تفرق، لأ، ده أنت تجيب معاك ناس تساعدك من الناس اللي هتتاكل. أيا كانت الحكاية، في النهاية إحنا أمام نفس القصة بتتعاد دلوقتي تاني. في ناس فرحانة جدا ومش فاهمة إن هي عبارة عن ثيران من الثيران اللي هتتاكل للأسف الشديد. طيب، احنا هنجاوب على كل حاجة. يا عبد الله الشلبي، تحياتي ليك. تحياتي يا محمود، ربنا يبارك فيكم جميعا. هنحاول نجاوب على كل الأسئلة اللي بتدور في أذهانكم، بس الأول نروح لآخر حاجة في العنوان، وهي انتصار سعودي في الصراع اللي حصل في اليمن بالضربة القاضية، وهو إعلان المجلس الانتقالي عن حل نفسه داخليا وخارجيا. وبكده اتطوت صفحة المخطط الصهيوني في اليمن إلى حد كبير. أنا ما قلتش نهائيا يا جماعة، أنا قلت إلى حد كبير. تم طي هذه الصفحة السوداء في تاريخ الصراعات العربية، بأن يكون منا، وده ما بقاش كلامي دلوقتي، كلام كتير من الناس، منهم شخصيات بارزة في السعودية، بيقولوا الكلام اللي احنا قلناه من بدري شوية: الكيان الصهيوني فيه استنساخ لكيان زيه بس بجلباب عربي. قالوها زي ما قلناها بالملي قبل كده، ان المشروع الصهيوني لابس جلابية دلوقتي، لابس حاجة عربي يعني. طيب، الحكاية خلصت في اليمن؟ لا، لأن الحكاية مش في اليمن. اليمن محطة في محطات كتير جدا، محطات سيبذل أطراف المشروع الصهيوني الرئيسيين، إسرائيل والإمارات، سيبذلوا كل ما لديهم من قوة علشان يستكملوا هذا المشروع، وإلا في خطورة وجودية على الكيان الصهيوني. اللي حصل باختصار ان المجلس الانتقالي بتاع عيدروس ده، بعد هروب عيدروس والفضيحة بتاع مساعدة الامارات في تهريب عيدروس، اللي حصل ان هم النهاردة تم الاعلان عن حل المجلس الانتقالي، وكل يعني ما له علاقة به، سواء كان في داخل اليمن او خارج اليمن. المجلس الانتقالي كان له يعني اطراف اخرى او اماكن اخرى بيقوم بيها بالتنسيق. طيب، الحكاية دي أنا شايف إن هي انتصار في معركة صغيرة في أحد مراحل المعركة، وهي انتصار مستحق للسعودية. وإحنا موقفنا اللي أعلناه من أول مرة: إحنا مع السعودية قلبا وقالبا، لأن إحنا النهاردة مش بنتكلم على طرفين، مش بنتكلم على السعودية والإمارات، إحنا بنتكلم على طرف عربي أمام المخطط الصهيوني. وهنا بيقف كل الكلام في أي حسابات تانية سابقة لهذا الأمر. لكن رسالتي لإخواننا في السعودية: احذروا، المخطط لم ينتهي، وإذا كان تجمد شوية فهو زي الحية بالظبط، بيغير جلده ويخش لك بشكل تاني. الغرض من الموضوع هو إدخال السعودية كأكبر دولة في الخليج في حرب استنزاف في اليمن بعد شوية. استنساخ اللي حصل في السودان لكن بشكل مختلف سنة، لكن هو نفس المنطلقات يعني، وهو ان يتعمل دعم سريع
في اليمن، ويحاولوا يسيطروا وياخدوا سلاح يهددوا بيه السعودية في الداخل وفي الخارج خلال الفترات الجاية. فلا تأمنوا هذا الكلام. الحكاية كلها إن المشروع الصهيوني النهاردة مرتبط بأمريكا بشكل مباشر. ده هو أساسها أمريكا. أمريكا عندها صراعات وعندها صفقات وعندها تحركات في العالم في أكتر من منطقة، فهي عملية تهدئة في منطقة الشرق الأوسط، عشان فيه منطقة تانية بيبدأ فيها خطوة بالنسبة لهم، خطوة رئيسية وهي إيران. وفي مناطق تانية زي جرينلاند جاية والكلام زي ده. وطبعا انتوا عارفين فنزويلا مشتعلة وفي تايوان كمان. فيعني طب خلاص اعلنوا دلوقتي وخلاص، جمدوا الموضوع دلوقتي، لكن احنا شغالين وهنشتغل بقوة خلال الفترة الجاية. هنشتغل في اليمن والسودان والصومال وليبيا. وزي ما توقعنا هنا من اسبوع فات ان هيبدأ حرب ضروس في سوريا، بدأت. حضراتكم اللي متابع امبارح عارف، وده احنا توقعناه، وتحديدا قلنا قصد هتخش وهتدعم. ومين اللي ورا قصد؟ بس عشان ما يحصلش ان في حد سألني امبارح بيقول لي هي قصد دي علاقتها ايه بايران؟ هل ايران اللي بتعمل؟ لا خالص يا ابني، قصد في حتة وايران في حتة تانية خالص. قصد هي الكلب الحراسة بتاع الامريكان في المنطقة وبتاع اسرائيل. قصد سلاحها والاعلام اللي بترفعها اعلام اسرائيل. فانت بتتكلم في ايه؟ دي حاجة ودي حاجة تانية خالص. قصد هي اللي بتحرس البترول السوري اللي بتسرقه امريكا حتى اللحظة اللي احنا بنتكلم فيها. فمفيش اي علاقة، وعلشان ايه ما يقعدوش يصدروا لنا معلومات واحنا نجري وراها وخلاص، وهي عكس الحقيقة تماما. طيب كده فيما يتعلق بموضوع المجلس الانتقالي، خلاص خلصت قصته. وهو حصل ده بعد ايه؟ بعد اعلان مدة السنتين. فاكرين لما طلعوا قال لك احنا ونوع اعلنا استقلال؟ وقلت كل الكلام ده هجص، وكل الكلام ده فاضي ولا له اي تأثير. في ناس اعتبرت ان ده خلاص الجنوب انفصل واليمن اتقسمت، ولا الكلام ده كله. ما اي واحد يقول ممكن يطلع اي حاجة عادي جدا يعني. تمام. طيب في تصريح خطير جدا جدا امبارح لترامب. ترامب بيقول تحديدا كلام مهم جدا وهو الأخطر على الإطلاق من وجهة نظري. قال صحيفة نيويورك تايمز: الأمر متروك للرئيس الصيني بشأن ما ستفعله الصين في تايوان. قال له انتوا بتسلموا بعض يا ولاد الكلب. اه، واضح جدا ان دي رسالة مباشرة لإتمام صفقة ما، صفقة كبيرة جدا جدا. صفقة مش ما تتعلقش بفنزويلا بس ولا تايوان بس، لا، صفقة رباعية وهيتبعها مناطق أخرى. ونركز في الكلام ده، وده اللي أنا بقى أحاول أطرحه مع حضراتكم، وبحاول أوصله لكل الأطراف. يا جماعة، إيران هي الثور الأبيض دلوقتي. الباقي بعد ما يخلصوا من إيران احنا داخلين في سنين مش عجاف، دي سنين سودة. هيبقى فيه بلطجي مفيش اي حد مخوفه في المنطقة وهو الكيان اللقيط. ما هيبقاش فيه قدامه الا محطتين تحطيم، كلا من مصر والسعودية. ارجوكم افتكروا الكلام ده. انا راجل مش هاوي، لما بقولك بحسبها 1000 مرة، وبشوف اللي فات والحاضر واللي جاي بناء على المعطيات دي. فربنا يستر على اللي جاي. وهنروح طبعا اللي بيحصل في ايران وهنتكلم بشكل تفصيلي عن كل الاجزاء. لكن تعالوا نشوف ايه هي الصفقه دي. الصفقه دي انا كاتب لك شريط صغير كده في الصوره المصوره. تمام. بيقول ان فيه صفقه كبرى وهي الاخطر على مستوى العالم النهارده، وهي الاكبر على مستوى العالم، ما بين امريكا او الغرب، امريكا ومعاه حلفائها يعني، والشرق اللي هي الصين ومعاها روسيا. وبما ان احنا بنقول على الشرق طرفين، ففي كل طرف له حته. ايه قصاد ايه؟ ايه قصاد ايه؟ فنزويلا وايران خديهم. ده الشرق. هل المفترض انهم هيسيبوا امريكا تسيطر وتلتهم فنزويلا وايران مقابل ايه؟ مقابل اوكرانيا لروسيا وتايوان للصين.
دي الصفقة اللي حتى الآن كل المعطيات بتثبت إن هي اللي شغالة. تمام. فنزويلا وإيران راحوا خلاص للغرب أو بيروحوا للغرب دلوقتي، يعني باستكمال مخطط اللي بيحصل في إيران. وأوكرانيا امبارح لسه روسيا ضرباها بصواريخ أورشليك تاني بشكل قوي جدا، ودي صواريخ يعني حاجة تانية يا جماعة، من عالم تاني خالص، صواريخ قوي جدا فعلا. والتصريح بتاع ترامب ده عشان يكمل الصفقة خلاص. ليه بقى؟ لأن مثلا يعني الصين لها استثمارات كبيرة جدا جدا جدا، يعني لها مثلا حوالي 67 مليار دولار بس ديون، بالإضافة أن لها عشرات بل مئات المليارات مستثمراها في أمريكا الجنوبية. ف يعني خد وهات، انا هاخد دي وانت اسيب لك حاجة. انت مش كنت هتموت على تايوان وعلى القصة دي وعمال تعمل مناورات وصراعات وبتاع؟ يا عم ماشي، احنا هناخد فنزويلا وهناخد ايران علشان نديك تايوان وندي للروس اوكرانيا. مش اوكرانيا اللعبه اللي انت عارفين، لو ما واحد عبيط اما في قرد كده بيمسك المفاتيح وهو يلعب في المفاتيح، حرفيا روسيا ماسكه اوكرانيا عامله زي بتاعه المفاتيح. مع ان الروس كانوا ممكن يلعبوا سياسه بشكل اوسع كبير من كده، وتحالفهم مع الصين كان ممكن ياخد شكل تاني. ولو كانوا، وده مش كلام انا يا جماعه، ده هم لو بصوا في كتب التاريخ شويه وشافوا الاتحاد السوفيتي كان بيلاعب الغرب ازاي وكان بيفشخه ازاي، وكانت الضربه قصادها ضربه ما بيسيبوهمش. انما يوصل الحال بالروس انها تنتهك سيادتها في البحر بهذا الشكل، ويتخطف لها سفينتين وجنبيهم غواصة نووية روسية بدون أي كلام، وكل التصريحات أو أكتر حاجة ممكن تعملها الروس والنبي رجعوا لنا الطائم. يعني أقسم بالله إحنا عايشين مسخرة. علشان كده أنا شايف إن الصهيونية العالمية النهاردة شايفة ضعف الأطراف اللي قدامها فرصة إنها تنفذ اللي كانت ما تحلمش بيه زمان. تمام. طيب. في كمان حاجة مهمة. مجلس الشيوخ الأمريكي صوت بنسبة 52% ل 47، 52 صوت أمام 47 يعني لوقف السماح لترامب بالتدخل العسكري في فنزويلا. طبعا هتقول لي كده بقى ترامب الحكايه باظت معاه. لا، هو القصه ان هو مش محتاج يدخل فنزويلا خلاص، لانه مش هيقدر يدخل فنزويلا بري. القصة كلها انه عمل ايه؟ ضرب المربوط عشان يخاف السايب. عمل صدمة وحسس كل حكومات امريكا الجنوبية انا اقدر اعمل ايه، وبالتالي خلاك اتكتفت بالخوف. وبالتالي النهاردة في مراسلات ومفاوضات علشان تدخل الشركات الامريكية للبترول وتحط ايديها على البترول، لانه مش عايز حاجة من فنزويلا الا حاجتين: البترول وطرد الصين. خلاص، وكده كده احنا هنعملهم. فحكايه اصل هم بقى هزيمه لترامب في الكونجرس والكلام ده ومجلس الشيوخ، لا لا، الكلام ده كله كلام فاضي. وامريكا الحكومه المتطرفه اليمينيه شغاله النهارده بدون رادع في امريكا وعلى العالم، لان للاسف الاطراف التانية اللي كسرهم بايدن بغبائه وخنوعه وفساده ووساخته وصهينته، دمرهم يا جماعة. الحزب الديمقراطي الأهبل ده اللي كان هو اللي بيحكم العالم فعلا، لما جاء ومسك في الماسونية ركبت عليه أهداف رئيسية زي حكاية فرض المثلية والنجاسة دي. الكلام ده خلاه انفصل عن القوة الحقيقية اللي كان بيدير بيها. دول كانوا أساتذة السياسة وما كانوش حلوين زي ما انت، لا هم كانوا برضو بيضربوا، بس بيضربوا بالدماغ بالعقل مش بالعافية. شوف أوباما عمل حروب، وشوف جورج بوش الابن الجمهوري، ده غشيم وده أدرجي. فالحكاية دي كلها اتغيرت وما بقاش في الا عصابة يمينية متطرفة في أمريكا هي اللي بتتحرك النهاردة. طيب. في امور اخرى، وفي خبر خطير جدا جدا جدا. خبر معاه فيديو انا شفته امبارح افزعني بعد البث. الخبر بيقول ايه؟ الخبر بيقول ان ولي عهد ايران السابق
سيزور مقر إقامة ترامب في مارالاجو. مع مين؟ مع إيلون ماسك اللي فتح النت ببلاش للإيرانيين لما النت اتقفل، ودي تفاصيل هنروح لها. رايحين يقعدوا مع ترامب الاتنين. عارفين ولي العهد السابق ده مين؟ اللي هو ابن الشاه، ابن الكلب. الشاه بالنسبة لنا كعرب ومسلمين، وبالنسبة للغرب هم أطلقوا عليه كلب أمريكا الوفي. الشاه، شاه إيران الأولاني بهلوي ده، رضا بهلوي، هو كلب أمريكا الوفي ده. أكتر حليف للصهاينة والأمريكان. ده مش حليف بمعنى قرين، يعني حد قصاد حد، طرف قصاد، لا لا، ده عبارة عن دواسة للصهاينة والأمريكان في المنطقة طول الوقت. وهم من ساعة انقلاب 53 1953 على محمد مصدق، وجابوا واحد اسمه رضا زاهدي برضو، يعني خاين زي غيره يعني، علشان يسلمهم البترول ويسلمهم ثروات ويسلمهم رقبة إيران حليفتهم، لأن هي كانوا بيعتبروا إن إيران دي هي البنت بتاعتهم في آسيا، وهي حائط الصد قدام الاتحاد السوفيتي في وقت طويل يا جماعة. فالانقلاب ده لما حصل فقدت الغرب أهم أسلحتها لمحاربة الشرق في الصراع العالمي ده. وبالتالي النهاردة لما تشوف خبر زي كده بتقول ان هم بيستعدوا تماما لاستعادة السيطرة على ايران تاني، من خلال نفس الصفحة في نفس الكتاب، ان احنا نجيب رضا بهلوي الابن، ابن الشاه، ابن الكلب، اللي هو طالع اصلا لابس الطاقية بتاع الصهاينة وقاعد يصلي على حائط المبكى. استدعوه النهاردة، وده كلام احنا قايلينه من سنة فاتت، سيتم استدعائه ويتم، وهم بيخططوا لاستعادة إيران. مش حكاية النووي والصواريخ البالستية والكلام ده، القصة كلها هو استعادة إيران تاني لحضنهم، علشان المواجهة بتحتدم ما بين الغرب والشرق، والحرب على أشدها. النهاردة أمريكا بتحارب حرب وجود، حرب وجود ما فيهاش يا مرحميني، يعني اللي هتطوله هتكسره، واللي هتطوله هتاكله وتاخده. وده اللي بيحصل دلوقتي. وبالتالي الاجتماع ده انا شايف انه حاجة خطيرة جدا. ايه بقى الفيديو الخطير؟ الفيديو الخطير هو مظاهرات من ضمن المظاهرات الكتير جدا في ايران. في مظاهرات مش قليلة بتهتف بالشاه، بحياة الشاه وعودة اللي هو الحالي رضا بهلوي الابن يعني، وبتهتف له بشكل مباشر. بل وان في فيديو تاني طلع لفصائل من الجيش الايراني بتدي التحية لابن الشاه رضا بهلوي، وبتنقلب على النظام الايراني. طبعا كل دي فيديوهات، تمام، لكن هل تمثل الواقع بشكل كامل؟ لا. هل الايرانيين في اغلبهم عايزين الشاه؟ ولا يوم من ايامك يا مبارك اتعملت هناك؟ فيه كتير منهم لكن مش الغالبية، عشان برضو المصداقية يعني. الناس عايزة حكومة مدنية، اللي هم أغلب الناس اللي في إيران، وقرفانين من القمع ومن الأسلوب اللي أديرت به إيران خلال الفترة اللي فاتت. ده حقهم، لكن هنا مش بتكلم على حقهم، وبتكلم من خلق مضيق. أنا بتكلم على الحكاية الواسعة. هل هم هيشيلوا لهم خامنئي مثلا وحكومة خامنئي، ويجيبوا لهم حكومة مدنية تضلجهم كده وتبقلجهم ويعيشوا في تبات ونبات ويخلفوا صبيان وبنات في ايران؟ ولا الحكايه مش كده؟ الحكايه غير كده خالص خالص، زي اللي اتعمل في سوريا. هم ما شالوش بشار الاسد المجرم علشان يجيبوا لك حكومه تحمي سوريا وامنها القومي. لا، هم جايبين حد هم مدربينه كويس جدا عشان يتم تقسيم سوريا. ومع او ضد اخواننا السوريين، في الناس اللي هم تبع الكلاني يعني بيزعجهم قوي الحكايه. يا جماعه بصوا على الارض، يا ابني انت متقسم حتت. يا ابني روح، بدل ما تيجي تهاجمني هاجم الاسرائيليين اللي موجودين في تلت سوريا من تحت. وده شيء غريب جدا ان شعب عربي يتقبل وجود الاسرائيليين بهذا الشكل بدون مقاومة شعبية، وبدون ما يهبوا في وش الاجرام ده. وهتقول لي يموت؟ ما نموت يا جدع، اموت وانا واقف على حيلي وبدافع عن بلدي احسن ما اموت وانا العسكري الاسرائيلي رايح جاي قدام بيتي ومش قادر احمي حتى اعراض بلدي واعراض بيتي منه. عيب يا جماعة.
الإسرائيليين بيبرطعوا في التلت الجنوبي من سوريا للأسف. المهم نرجع تاني لإيران. فيه تهديد أخير طلع امبارح في مقابلة لترامب مع قناة فضائية فوكس نيوز تقريبا، وقال اللي عمالين نتكلم فيه. ترامب كان منتظر فيديوهات للاعتداء على المتظاهرين في إيران عشان يبقى في حجة. للأسف الشديد امبارح بس مات حوالي 39، وفيه فيديوهات بدأت تطلع وبتتصور عن عمد لإطلاق النار على المتظاهرين فهو عشان يدي يوم ولا اتنين كمان لحد ما يبدأ الضرب، لأن هو منتظر مش علشان أي حسابات تانية أكتر من إن هو عايز يدخل وهي مطحونة، يدخل إيران يعني وهي مطحونة تماما. وهنشوف السيناريوهات بتاع سقوط النظام الإيراني إيه دلوقتي. لو سمحت يا جماعة كل موجود، يعني هو العشر دلوقتي اللي عامل تفاعل مع الفيديو والبث المباشر، لو سمحتوا تفاعلوا مع البث عشان يوصل للناس، عشان عندنا كلام مهم يخصنا كلنا. الحكايه لا هي في امريكا ولا هي في ايران بس، ولا لا، الحكايه عندك يا باشا تحت السرير. انت طرف اصيل في اللي بيحصل ده، فمحدش بعيد يعني. تمام. المهم طلع وقال ان احنا الاعتداءات انا متابع كويس، والاعتداءات على المتظاهرين هيخلينا نضرب ايران بقوه. ده كلامه. من ضمن الحاجات يعني المفزعة، بيسألوه في اللقاء ده بيقولوا له هل بالنسبة للقانون الدولي واللي حصل يعني وبتاع، هل انت بتحترم القانون الدولي يعني ومهتم بإيه؟ قال لهم والله انا مش محتاج القانون الدولي، انا برتكن للي انا بعمله ده، يعني بيسند على ايه؟ على اخلاقي. ابن الخدامة، تاجر النخاسة، اللاجئ الحقير ترامب الألماني، بيتكلم انه بيحكم العالم النهارده باخلاقه. شايفين احنا في اي مصيبه؟ احنا في كارثه يا جماعه، احنا في كارثه. ربنا يستر. طيب، في سؤال: هل تمت المقايضه على الصفقه الكبيره؟ انا شايف ان حتى الان، لكن هل هي دي كل الصفقه الكبيره اللي هي فنزويلا وايران امام تايوان واوكرانيا؟ هل هي دي بس؟ لا، في عندنا مناطق تانية، الموضوع اكبر من كده. في جرينلاند وفي الشرق الاوسط. ركزوا تاني، في جرينلاند وفيه الشرق الاوسط اللي هي الخليج والبحر الاحمر. حلو، دي مناطق نزاع هي الاخطر على الاطلاق في الفتره اللي جايه. فالصفقه خدت 4 اماكن او 4 اطراف زي فنزويلا وايران وتايوان واوكرانيا، لكن ما خدتش باقي مناطق الصراع الرئيسيه. طيب، هل الصفقه دي الصين يعني كده مرضيه في الحكايه وهتبقى امنه من امريكا والكلام زي؟ لا خالص. الصين بقبولها للصفقة دي وإنها تروح تجري تاكل العظمة بسرعة، العظمة دي مسمومة وهتقف في زورها. يعني بعد ما يتم الصفقة دي هيكون في مرحلة تانية خالص، وأمريكا مركزة كويس جدا. أمريكا مش مهتمة قوي بروسيا دلوقتي، أمريكا مهتمة بالصين، عايزة تقضي على الصين. ليه؟ لأنها بتحمي نفسها من السقوط. أمريكا إمبراطورية الشر دي تهديدها الأول والأخير جاي من الصين، مش أي مكان تاني. الحكاية مش حرب نووية وأسلحة، مفيش حد هيضرب التاني بنووي يا جماعة، بس مش بالسهل كده وإلا الكوكب ولع. القصة في مين يحكم العالم. أمريكا النهاردة من خلال ابن الكلب المجنون ده بتحاول تفرض سيطرتها وتستحوذ وتخطف أكبر قدر ممكن من اللي تقدر عليه. بالنسبة لها الخطر الرئيسي مين؟ الصين. طيب الصين اقضي عليها بايه؟ ان انا اضرب لها حاجتين: مصادر الطاقة، لان انا مش عارف اوقف لها المصانع، مش عارف اوقف لها التطوير اللي بيحصل في الصين. فاقضي عليها بايه؟ باني اضرب لها الطاقة، مصدر الطاقة اللي بيشغل المصانع، واني اضرب لها طرق التجارة الدولية. وده بالظبط اللي بيحصل. بمعنى ان انا الصين كانت معتمدة على كام دولة النهاردة
لتشغيل المصانع دي؟ ايران رقم واحد، وفنزويلا ودول الخليج. حلو، في الطاقة اللي بتشغل بها المصانع. طيب انا هخلصهم لك حتة حتة. انا اديني خدت فنزويلا، واديني كمان باخد ايران، وبعد شوية هاخد الخليج بشكل كامل. هتقولي ما هم موجودين، موجودين بس في شكل توافقات واتفاقات. دي حاجة. اللي فات ده كان حمادة بالنسبة لإخواننا في الخليج، واللي جاي حمادة تاني خالص. ده بالنسبة لمصادر الطاقة. طب طرق التجارة، طرق التجارة بالنسبة لأمريكا إنها تسيطر عليها وتقضي على الصين، هما طريقين والتالت جاي. ايه هما طريقين؟ الطريق الأول الطريق البري من خلال إيران برضو، وراحت أذربيجان عملت اتفاقات، وكازاخستان بتعمل اتفاقات. إسرائيل بتتحرك في المنطقة عشان تضمن إغلاق الطريق البري أمام الصين. والطريق البحري هو اللي كان بيحصل في اليمن، واللي بيحصل في الصومال، واللي بيحصل في باب المندب، في كل حتة. علشان لو أنا قفلت لك الطريق البري والبحري، هتودي وتصدر بضاعتك ازاي؟ قول لي. ما عندكش. لو هتلف من انت بتشوف الكرة الارضية كده، فبتشوف افريقيا واوروبا واسيا والكلام ده، لكن في ظهر الكورة دي في طريق تاني من ورا، من الصين، اسيا يعني، لحد امريكا الشمالية والجنوبية. هو كمان سيطر هنا، اللي هي موضوع قناة بنما والكلام ده. فانا هقطع لك طريق التجارة، هقطع جذورك، هقطع شرايينك. انت من غير دم هتعيش ازاي؟ ده بالنسبة لامريكا بتقول للصين. ولذلك اخر شريان صغير ممكن تعدي منه الصين هو طريق الشمال، اللي فين بقى؟ معدي من عند جرينلاند. فاروح بسرعة اخد جرينلاند، وده سبب الرئيسي، مش حكاية الثروات بتاع جرينلاند بس يا جماعة. الموضوع جرينلاند هيقفل الضمنة بالنسبة للصراع الامريكي الصيني، وهيقفل بالنسبة لها طرق الملاحة تماما، من فوق من بحر الشمال، ومن تحت البحر الأحمر وقناة السويس. عشان كده الخطر على مصر قائم بشكل كبير جدا. من تحت لازم أسيطر، ومن فوق لازم أسيطر. البحر الأحمر لازم يتقفل فوق وتحت لحسابنا، وده اللي بيعملوه دلوقتي. علشان كده الصين النهارده لو قبلت بالعظمة اللي بتترمي لها النهارده، فهي هتكون بتقضي على نفسها. هتقول لي معقول مش عارفين؟ يا جماعة، احنا واخدين فكرة غلط على ان الحكومات في العالم جامدين جدا وناصحين جدا. لا، ده اغبياء جدا وعادي جدا وبيغلطوا. دايما انت بتبقى شايف اكتر بكتير من اللي جوه الحاجة. ولذلك اوعى تعتمد على مسلمة بيحاولوا الحكام من خلال اعلامهم في كل بلد ان هم ناصحين وجامدين ومسيطرين ومتنيلين. دول ولاد جاموسة. دول في الغباء بتاعهم بيخليهم يدمروا بلادهم بنفس السبب ان هم فاهمين قوي. وفي حاجات تانية كتير جدا بتدمر الدول غير الغباء ده، وهي الايادي المرتعشة. ان انت المفترض تعمل الحاجة النهاردة فبتعملها بكرة. بكرة ده بيبقى ضاعت عليك يا معلم، وبتبقى الحاجة الصح اللي انت بتعملها النهاردة ممكن تكون ناجحة 100%، بكرة هتكون فاشلة 100%، وهتبقى هتدفع ثمنها بكرة. فالايادي المرتعشة بتخلي فيه مشكلة كبيرة في تقدير التوقيت للفعل. دي بيدخل فيها كتير من الحكام. ليه؟ لان عندهم حسابات تانية بقى ما هو ماشي، هو بيخلق لك الحسابات التانية عشان تفضل ايدك مرتعشة وما تعملش حاجة. شوف ترامب بيعمل ايه. تمام، لغى الحكاية دي وبدأ يلوش. يلوش بمعنى ان هو خد الجانب الاخر من الاسلوب بتاع التعاون مع القضايا العالقة بالنسبة له. انا دلوقتي الصين هتدمرني خالص، اعمل ايه؟ هوب امسك مصادر الطاقة وامسك الطرق، هوب يلا انا هضرب هنا وهنا وهنا، فيروح ضرب بسرعة. التاني لسه بيفكر ولسه عمال ايديه مرتعشة. بقول لك روسيا مثلا امبارح ما كان لها ان تتخيل ابدا ان امريكا ممكن تروح تخطف سفينتين في البحر وجنبيهم غواصة نووية، وعملتها امريكا. فهم زي ما قلت لكم بيعملوا لهم الصدمة النهاردة، مش شغالين بنظام الصدمة. تمام. طيب السؤال اللي ناس كتير بتسأله، هل سيعود نظام الشاه العميل كلب امريكا؟ والله حتى الان المعطيات بتقول ان 70% هيحصل.
ليس مؤكدا، لكن في سيناريوهات تانية لإسقاط النظام الإيراني هنتكلم فيها علشان الناس تبقى مستوعبة إيه اللي ممكن يحصل. في سيناريو الضربة الشاملة، وسيناريو الانفجار الداخلي، وفي حاجة ممكن تحصل وهي الحل الأخير أو الحزام الناسف. يعني إيه الكلام ده في السياسة؟ نظام الضربة الشاملة هي إن أمريكا تضرب قبل ال7 أيام اللي أنا كنت متوقعهم دول، تمام، تضرب ضربة شاملة هي وإسرائيل بدعوى إن أنتوا بتضربوا المتظاهرين وبتقتلوا المتظاهرين. تضرب ضربة هتكون مركزة مش على حكاية مشروع النووي ولا الصواريخ البالستية، هتكون مركزة على البنية الأساسية، محطات الكهرباء والمية ليه؟ علشان اللي لسه ما طلعش في إيران يطلع، وعلشان تبان إن أمريكا منقذة الديمقراطية والشعوب الحرة، وهي اللي إيه السردية دي اللي تسود. لما اضرب لك محطات المية، محطات الكهرباء، محطات الغاز، واضرب لك الطرق الرئيسية، ايه اللي هيحصل؟ الناس عايزين يجيبوا اكل وشرب، فهيبدأوا يطلعوا وهيطلعوا غضبانين جدا من اللي تسبب في ده. ده سيناريو وارد جدا انه يحصل. السيناريو التاني واللي هم حتى الآن شغالين عليه، هروح لموضوع الحوثي ده عشان موضوع الحوثي مهم. الحوثي هو كمان قاعدين، انا شفت فيديو امبارح برضو المتحدث هناك، يعني الحوثي السكين على رقبته وهو مش دريان. المهم، السيناريو التاني هو الانفجار الشعبي، اللي هو ايه؟ يعني ان هو تغذية المظاهرات. وزي ما شفنا، طالما ان انا شفت بعيني مظاهرات بتنادي برجوع الشاه، يبقى كده الامريكان قاعدين والاسرائيليين قاعدين وبيحركوا الارض حاليا وبيدوا سلاح للمتظاهرين، ومات شرطة من الامن الايراني، ومات متظاهرين. وهو ده بالظبط المنظر اللي عايزين يكملوا فيه، بس على نطاق اوسع. مظاهرات كبيره جدا امبارح، اتحرق مقرات للاذاعه والتلفزيون. وده السيناريو اللي هم شغالين عليه بشكل كامل، بمعنى لما يحصل سيوله يعني النظام يفقد السيطره بشكل كامل على اركان الدوله الايرانيه، يدخلوا باقل جهد واقل يعني عدد من الاعداد اللي ممكن تروح لهم من جنود وطيارات وكلام زي ده. تمام. فهو في الغالب سيناريو خليط ما بين الاتنين دول، ان هم يسيبوا الارض لحد ما يحصل اشتعال كامل في كامل ايران من الناس، ويدخلوا معاهم طيارة مدنية فيها او عسكرية كمان فيها ابن الشاه، وفجأة تلاقي ان تم تشكيل حكومة وهيسموها حكومة انقاذ، تمام، صديقة